نتوما لاباس عليكم بخير مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال واحسن الظروف يا ربي. مرحبا بكم معايا في القناه ديالي شهيوات متنوعه مع فاتي. اليوم جبتكم فيديو جديد وصف الكلاص، شي حاجه اكثر من رائعه. نتمنى الاعجاب ديالكم وتجربوها. وصراحه جا غزال، عدلته جا غزال، قلت علاش ما نشاركهاش معكم هذه الوصفه، ودابا عاودتها باش نشاركها معكم ان شاء الله يا ربي. بالنسبه للمقادير اللي غنحتاجو كريمه الخفق ماجيك انا استعملت. الا بغيتو تستعملوه لا اولا شي كريمه اخرى كتستعملوها. غنحتاجو 500 مليلتر د ماجيك د الكريمه، هي ما يعادل نصف لتر. غنحتاجو جوج اوريو، غنحتاجو كاوكاو مهرمش، هذا غنحتاجوه في الحشوان داخل وباقي لي اخر باش نعاد التغليف به. غنحتاج معلقه السكر وجوج كيري، نسلي كراميل منزلي، واحد دانيت كراميل، وهنا شوكولات ماكاو. عندي هنا 4 كيلو د شوكولات ماكاو. كيف ما كتشوفوا معايا دابا غنطلع ماجيك ديالي في الطراب اليدوي او العجانه فيما بغيتو. غنطلعها ومع معلقه السكر. هانتوما معايا خليكم تشوفوا. هذه عندي باقي لي فيها 500 مليلتر، عندي مفتوحه كنت استعملت منها كوبه هنايا. غنضيف عليها معلقه السكر كبيره، كيف ما كتشوفوا. دابا غنطلعها باقصى درجه باش تطلع لنا دغيا. خليكم معايا. كما كتشوفوا انا طلعتها حتى طلعت مزيان، حتى كتلتصق بالجوانب. ملي كتطلع مع الجوانب كتكون طالعه مزيان. خليكم معايا. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا طلعت مزيان. طبعا نقسم هاد الكريمه ديالنا على جوج هذيك على جوج، وغنوريكم الطريقه تدريجيا. بقاو معايا. كيف ما كتشوفوا انا قسمت خليط النص في البول ديال العجانه والنص هنايا حتى نضرب هذا النص هدايا مع شي اللي كيجي معاه الاوريو. عاد ندور النص الثاني. هذا الخليط الاوريو غنزيد له جوج د كيري، وكيكس غادي ندقو فتاوت اولا طحنوه اللي يعجبكم. انا ندقو ونعملو هنايا.
هو الخليط ديالي اللي بنكهه اوريو، غنعدلو في هذا المول هذا. كيف ما كتشوفوا انا عدلت الكلاص ديالي في المول. دابا غندخلو النبيره عيطت لي ليله كامله، وانتظروا نهايه الشكل النهائي ديالو، وبقاو معايا باش تشوفوا نكهه اخرى الكراميل. كيف ما كتشوفوا انا عملت هنايا الكريم ديالي الخليط المذاق النكهه الثانيه ديال الكلاص. عاد نزيد لها هاد الدانون هذا بالكراميل. صراحه الله كيجي غزال، نتمنىكم تجربوه. وغنزيد لها من هدايا 6 معالق كبارين، انا غنعدل 4 صغارين. جوج 3 4. انا عملت دابا هنايا 4 معالق د نسلي كراميل، وغنطلب كما كتشوفوا ها هو الكريمه الثانيه ديالنا. بقاو معايا نشكلوها. كما كتشوفوا النكهه الكراميل نشكلهم في هذا المود د ماغنوم، وخليكم معايا. كنعمرو عين النص باش نعدلو الحشوه، عاد نزيدو النص اخر. كما كتشوفوا عمرت هادو ديالي كاملين. دابا غنعدل لهم الحشوه، غنعمل لهم شويه عيد الكاوكاو مطحون محمر ومدقوق مهرمش. صراحه كيجي غزال. وغنزيد لهم شويه د نسلي كراميل وسط منه فوق ديك الحشوه. دابا هدايا عاد غنزيد له الكلاص فوق منه. عاد حنا نعمل له العويدات ديالو عاد باش ندخلو يتثلج. ملي يتثلج عاد غنعدل له الشوكولاته ان شاء الله ديالو. نتوما بقاو معايا حتى تشوفوا الشكل النهائي ديالو.
كيف ما كتشوفوا انايا غطيتهم بالكلاص. دابا غنركب لهم العواد ديالهم. بقاو معايا حتى نكمل لهم العواد ديالهم. كيف ما كتشوفوا انا ركبت لهم العواد ديالهم، غندخلهم للثلج ان شاء الله حتى يتلجوا. وبقاو معايا تشوفوا معايا الطريقه النهائيه ديالهم. بعد ما برد لي كلاص ديالي عندي في الثلج، جبدتهم من المول، ديك المول ماغنوم صغارين، خليته في الثلج باش ما يذوبش حتى نوجد له الشوكولا ديالو اللي غنعدلو فيها ان شاء الله يا ربي. دابا غندوب الشوكولا في حمام مريم، غنزيد لها كاوكاو محمر ومهرمش باش نعدلو لهم. وبالنسبه لكلاص اوريو انا غنزوق معكم بواحد الطريقه اخرى. كيف ما شفتوا معايا دابا غادي الكلاص ديالي نعمل له فينيسيون الطريقه النهائيه ديالو. الكلاص ديالي الشكل ديالو كيش كيجي مزيون حتى المذاق. بالنسبه غنزوقو بهاد الصوص الشوكولا هذا وباوريو. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال كلاص اوريو. بقاو معايا حتى تشوفوا الشكل النهائي ديال كلاص نكهه كراميل. كيف ما كتشوفوا ها هو الكلاص ديالي، هذه غير نصف الكميه، باقي لي سيليكون عامر عاود وباقي شويه. وهذا الشوكولاط مذوب. غادي نزيد له كاوكاو باش يجيب ديك القرمشه، 3 معالق هيداك. الا كان باقي خاص نزيد العود، نقصو شويه. خصنا نزربو عليه باش ما يذوبناش. غنجيبو ورق الطبخ باش ننزلو عليه، عاد نرجعوه هنا الطبسيل فيني. بسم الله. غنستمر بهذه الطريقه حتى نكملو. خصني نزرب عليه شويه وانا معكم. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الكلاص ديالي بعد ما دخلته نفريغو وشبر فراسو مزيان. نتمنى يعجبكم، وبغيت نقول لكم بان هدايا باقي لي القياس قد هيدا في الثلج، باقي في ليمول. انا كيخرج كميه كبيره
16 حبه من هادو، خرج لي هدايا. نتمنى يكون الوصفه ديال اليوم عجبتكم، ونكونوا عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله يا ربي. واللي جا في الفيديو ديالي وعجبو يعمل لي لايك وشي تعليق مزيون، واللي باقي ما مشتركش يشترك في القناه ديالي. وشكرا. استنوني في وصفه جديده ان شاء الله يا ربي. يلا بسلامه.